الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد إنا أنزلناه في ليلة القدر ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت إله قريش إلى بهم رحلة إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدرك ما وشمس والقمر إذا تلاها إذا زلزلت الأرض زلزالها وشمس جماعة وقعتنا قبل يقع بني كده جماعة كده